لو أنت من صناع المحتوى على تيك توك أو يوتيوب أو أي موقع من مواقع السوشيال ميديا وبتحتاج مؤثرات صوتية تستخدمها في شغلك، أحب أقولك إن في موقع اسمه فري ساوند. الموقع ده من خلاله تقدر إنك أنت تحمل مؤثرات صوتية تستخدمها في شغلك. كل اللي عليك تعمله إن أنت تدخل على موقع فري ساوند وتبدأ تختار من المؤثرات الصوتية اللي موجودة. هتحتاج بس إنك أنت تسجل على الموقع بإيميل وباسورد، وبعد كده هتظهر لك كل المؤثرات الصوتية اللي أنت ممكن تحتاجها في شغلك. لو عجبك أي مؤثر من المؤثرات، ببساطة هتخش على المؤثر الصوتي اللي انت محتاج انك انت تحمله، وهتلاقي كلمة على اليمين. طبعا دي هتبقى بدلا من لوجن تو داونلود، بعد لما هتبقى لوجن هيقول لك بس داونلود.